طيب تسمعنا ايه من الحزين؟ ممكن نبدا بليه يا قلبي ليه فايزة احمد. يا قلبي ليه، الله، سمعنا ليه يا قلبي ليه. ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه اخبي الحكايه وداري عليه؟ ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه اخبي الحكايه وداري عليه؟ ما وصفلوش عذابي وحيره شبابي وقلبي اللي خدني من اهلي وصحابي، وازاي بس اداري وازاي بجاري ويشوقني ليه؟ ليه يا قلبي ليه بيحلفني ليه؟ ليه يا قلبي ليه؟ لا مش قادره اخبي بحبه يا قلبي، واحلف انه اول واخر حبايب، وديني هقول له كلامك ده كله شوفه هتعمل ايه. وديني هقول له كلامك ده كله شوفه هتعمل ايه. ليه يا قلبي ليه بتحلفني ليه؟ ليه يا قلبي ليه؟ الله الله عليك يا استاذ يوسف. عليك يا استاذ محمد. لا صوت جميل بجد. الله يخليك.